للمعابر الحدودية أهمية استراتيجية تربط مصير الدول المجاورة بعضها ببعض، ولذلك تصبح السيطرة على هذه المعابر في حال الحرب هدفاً ما بعده هدف. مع امتداد الأزمة السورية تحولت المعابر التي تربط البلاد ب4 دول هي لبنان والأردن والعراق وتركيا إلى شرايين حيوية لطرفي الصراع، هذا إذا استثنينا الحدود السورية الفلسطينية عبر الجولان المحتل لخصوصيتها. عبر هذه المعابر هرب المدنيون، وعبرها انتقل السلاح إلى المجموعات المقاتلة ذهابا وإيابا، وصولا إلى انتقال المجموعات المقاتلة نفسها. 19 معبرا يربط سوريا بالدول المجاورة، بعضها ما زال بيد النظام، بعضها الآخر تسيطر عليه فصائل مختلفة من المعارضة المسلحة. المعابر مع لبنان: بين سوريا ولبنان 5 معابر حدودية رسمية، هي جديدة يابوس أو المصنع من الجانب اللبناني، الدبوسية أو العبودية من الجانب اللبناني، جوسة، تل كلخ البقيعة، طرطوس أو العريضة. في المقابل ثمة معابر غير قانونية في مناطق جبلية تستخدم عادة لتهريب السلاح والمقاتلين، ويسيطر النظام على جميع المعابر الرسمية بين البلدين. المعابر مع الأردن: من الناحية الأردنية هناك معبر نصيب في محافظة درعا جنوبي البلاد، وهو أحد المعبرين الحدوديين الرئيسين بين الأردن وسوريا، ويقع تحت سيطرة النظام. معبر الجمرك القديم في درعا سيطرت عليه جبهة النصرة وكتائب إسلامية أخرى في تشرين الأول عام 2013. المعابر مع العراق: معبر اليعربية من الجهة العراقية في محافظة الحسكة، ويسيطر عليه المقاتلون الأكراد. معبر البوكمال في محافظة دير الزور الغنية بالنفط، ويحمل اسم القائم من الجانب العراقي، تسيطر عليه جبهة النصرة وكتائب مقاتلة معارضة أخرى. معبر التنف الوليد جنوبي دير الزور، وهو المعبر الوحيد الذي يسيطر عليه النظام. المعابر مع تركيا وهي الأكثر عدداً: معبر كسب الذي تدور المعارك في محيطه، حيث تحاول كتائب مقاتلة بينها جبهة النصرة وأخرى إسلامية السيطرة عليه في ظل احتدام الصراع بين أنقرة ودمشق. والمعبر يقع في محافظة اللاذقية على الحدود مع لواء الإسكندرون. معبر باب الهوى في محافظة إدلب، ويقع تحت سيطرة كتائب عدة من المعارضة المسلحة أبرزها الجبهة الإسلامية. ومعبر باب السلامة في منطقة أعزاز في حلب، وهو أيضا تحت سيطرة كتائب مقاتلة في المعارضة. معبر جرابلس في حلب، وتسيطر عليه الدولة الإسلامية في العراق والشام. ومعبر عين العرب في محافظة حلب، ويسيطر عليه مقاتلون أكراد. ومعبر تل أبيض، وتشرف عليه داعش. أما معبر راس العين في الحسكة فشهد معارك عنيفة العام الماضي بين داعش ومقاتلي وحدات الشعب الكردي، كانت فيها الغلبة للجانب الكردي. معبر القامشلي نصيبين، وهو المعبر الوحيد في محافظة الحسكة الذي لا يزال تحت سيطرة النظام، لكنه مقفل من قبل السلطات التركية الداعمة للمعارضة. معبر عين ديوار في الحسكة، وهو أيضا تحت سيطرة المقاتلين الأكراد. وفي الحصيلة يتبين أن النظام يسيطر على 8 معابر، الإسلاميون يسيطرون على 6 معابر، والأكراد على 4، فيما يشهد معبر كسب معارك محتدمة في انتظار حسم السيطرة، علما أن المعابر تختلف في أهميتها وتأثيرها من دولة إلى أخرى.